أحييكم ونحن على عتبة ميلاد مخلصنا يسوع المسيح القادم إلينا مفتقداً ومعتقاً، فميلاده رحمة من تحنانه وإنقاذ لنا من حمأة ذلنا وتسديد لخطانا في سبيل السلام. لقد أرخى الظلام سدوله على عقولنا وعجزنا عن رؤية إلهنا، فوجدنا في ليلة ظلماء مكفوفي البصر في جهل وضلال، مغلوبين بخديعة الشرير، مدرجين بأكفان الموت، فجاء مشرقاً علينا بنور معرفته ليبيد الظلام وليهدينا إلى جادة الحق، فنسلك سبيل السماء. فما أعظم من أن يتلاقى الله معنا في الجسد لنتقوى به ونصبح بنعمته آلهة. الأقنوم الإلهي اتخذ شكلك أيها العبد فنزل إلى الأرض وشاركك في لحمك ودمك وجاد عليك بنعمه، فصار الكلمة رضيعاً وطفلاً لتصير أنت بالغاً كاملاً، تقمط في مذود البهائم لتكون أنت في مذبح الرب، جاء إلى الأرض لتكون أنت في السماء. لم تجد له أمه محلاً في النزل فأعد لك منازل في السماء، افتقر لأجلك لتغتني أنت بفقره. فيا أيها الطفل المولود، إني مدين لمعاناتك لأنك أعتقتني لأبلغ غاية خلقك لي. المسيح ولد فمجد، المسيح أتى من السماوات فاستقبلوا، المسيح على الأرض فارتفعوا، رتلي للرب أيتها الأرض كلها ويا شعوب سبحوه بابتهاج لأنه قد تمجد. افرح الآن وابتهج يا محب المسيح، فاليوم تنحل ربوتك القديمة وتفتح لك أبواب الفردوس وترى امرأة تصير أماً لخالقك. يا لعمق حكمة الله ومعرفته، فلأم الإله صار يسوع طفلاً وباكورة لخلاصك. لها يولد الإله ويخرج من الرحم بشراً سوياً، لكنه يشرق من السماء أزلياً. كل ما أخبرها به الملاك وكل ما تعلمته منه ومن زكريا وأليصابات والرعاة حفظته في فكرها وقلبها، وآمنت أن المولود لها هو الله حقاً. فمها كان صامتاً إلا أن قلبها كان يقظاً واعياً. رآك يسوع ساقطاً فأحنى السماوات واتخذ مسكنه في رحم العذراء ليعيد خلقك أيها الساقط في الفساد. فليل العمل القديم قد ولى ويوم الخلاص الأبدي قد أتى. فاخلع عنك أعمال الظلمة وسر كابن للنور صارخاً
به وقائلا: المجد لظهورك يا مخلصي وإلهي.